هذا كان الطالبان السعيدان كانا يتحاوران فيما بينهما، فجزاكم الله عنا وعن جميع المسلمين. أوجه دعوتي الآن إلى الطالب يأتي أمام ساداتكم فيخبركم حول الصفات الستة في الدعوة والإرشاد. الطالب منظر علي يتشرف إلى المنصة ويأتي مع حضراتكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد العربي خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أبين أمامكم 6 قصائد لو اتصلنا بها وأحييناها في حياتنا لسهل الله لنا العمل على الدين كله، وهي كما يلي: الصفة الأولى الإيمان بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. ومقصد لا إله إلا الله أن الله سبحانه وتعالى هو المعبود الحقيقي والمحيي والمميت والخالق والرازق والمعز والمضل، وهو وحيد في ذاته وصفاته وبيده كل شيء. يجب علينا أن نتخلى عن المسائب والأفكار الفاسدة ونتحلى باليقين الكامل على ذات الله تعالى وصفاته العلى. وفضائل هذه الكلمة كثيرة، منها ما روي عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما أخلاصها؟ قال: تحدث عن محارم الله. وروى معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مفاتيح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله. الصفة الثانية الصلاة، مقصدها أن نواظب على الصلاة بالهيئة التي صلى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قال: صلوا كما رأيتموني أصلي. فنحافظ على أوقاتها وأركانها وآدابها. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح له سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله. الصفة الثالثة العلم، مقصده أن نتعلم ما يجب معرفته من علم الدين حتى نعرف الحقوق والفرائض ونميز بين الحلال والحرام. ومن فضائله قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. نص سبحانه وتعالى في هذه الآية على أن العالم لا يستوي مع غير عالم، بل بينهما تفاضل. فقد روى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك